يا صحابي عاملين ايه؟ انا النهارده جايبه لكم كل اسرار الفشار مقرمش. وماشي يا صحابي، السر الاول ربع كوبايه زيت وكوبايه فشار. السر التاني تحطوا 3 فشارات وتستنوا لما يطقطقوا. السر الثالث قلبوا الفشار علشان الكل يتغطى مع الزيت. السر الرابع على نار متوسطة. شوفوا يا اصحابي شكله حلو ازاي. وماشي يا اصحابي السر الخامس، افتحوا الحلة شوية علشان يبقى مقرمش اكتر. وماشي يا اصحابي، حطوا عليه ملح، وده يعتبر تركة بقلبوه علشان الملح يجي على كل فشار. وشوفوا يا اصحابي يعني ما فيش اي حاجة محروقة عشان احنا حطيناها على نار متوسطة، ومفيش اي حاجة لازقة في الحلة. وممكن يا اصحابي تستمتعوا بيه كده وتفرجوا معانا فيلم. وده يا اصحابي كان فيديو النهارده، متنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب، ومع السلامة.